شوف سيد عياد، قل له عند مني صفقة موتورات كلها خربانة، خرضة يعني، خلي يجي يشوفها ويشيلها شيلة وحدة. وهذه الموتورات 4 سلندر ولا 6 سلندر؟ شو ها؟ الموتورات. لك هي مولدات كهرباء لك أخي. وكم واحدة عندك؟ عندنا 10. لا لا صاروا 11. ها ليك هو اجا. قوة. عمالك عمالك خلف. اهلين وسهلين. عمالك. وش بلاك؟ لك لك على مهلك يا زلمة. ما شفتها ما شفتها ما شفتها رجلك هان. وليش حطيتها هون؟ بدي احطها. حطها هونيك مع رفقاتها. بعد اشيل. عمل عمل. نوفل وش بلا الميتورات كلها تعطل. لك من الغش يا اخي، من قلة الوفا والضمير. اشتريناهم على اساس نخب اول واصليات. وايش طلعت؟ لا طلعوا نخب اول ولا اصليات، بليلة ما فيها ضوء ومار كلهم خربوه. يمين. لك ايه ضربت لي رجلي. والله والله سموحه سموحه. اقول ايه هذا كم يدفعون ثمنها وعطلانه؟ شو بعرفني لحتى يشوف التاجر ويقدر قديش ثمنها. شوف التاجر بعد. ايه شو ساعة النحس هذه شرينا ملده، لكنها اسراج احسن. عمهلك عمهلك.